سلام. اليوم غادي نحضروا لي مادلين بالشوكولا بكميه كبيره، يعني هذه الوصفه تاني تجاريه تقدروا تتاجروا فيها. بالنسبه للمكونات راهم مكتوبين في الفيديو، ولا بغيتوا نصف الكميه ما عليكم الا قسمه المقادير على 2. هنا في اناء الخلاط غادي نوضعوا البيض 8 قرصان تاع ملح، سكر فانيلا والسكر. غادي نخلطوا مليح هذه المكونات حتى نتحصلوا على خليط يكون كريمي والسكر يكون داب على هذا الشكل. من بعد غادي نضيفوا هنايا الزيت 400 ملل ولا 2 كيسان. بعد غادي نضيفوا كاس تاع حليب 200 ملل وثاني 200 ملل نتاع ماء. تقدروا تضيفوا مباشره 400 ملل نتاع حليب. نخلطوا جيدا حتى يتجانس الخليط. وهنا عندي الفارينه غادي نخلطوا معها خميره الحلوى اولا ومن بعد نضيفوها للخليط الاول. وما تنسوش ثاني قشور تاع الليمون يعطوا نكهه شابه في لي مادلين. من يتجانس الخليط كما راكم تلاحظوا غادي نضيفوا هنا حبيبات الشوكولا 200 غرام. تقدروا فقط اون طابله دو شوكولا وتطحنوها وتضيفوها في الخليط. بعد غادي نوضعوا لي كيسات في القوالب نتاع لي مادلين، والعجينه راها في الجيب الحلواني. وغادي نعمروا القوالب ونخلوا فقط 1 سنتيمتر من الفوق. هنا من الفوق اما توضعوا السكر ولا توضعوا حبيبات الشوكولا، يعني هنا ثاني عاود خلط خليط اخر وضعت حبيبات الشوكولا. وماذا بكم طيبوهم في 2 بلاوات يكون بيناتهم فراغات. وغادي نطيبهم في فرن ساخن على درجه حراره 200 درجه مئويه، ما يعادل 400 درجه فahrenheit. وطيبوا ببلاطو واحد باش هكا يتحمروا لكم مليح. ومده الطهي كانت من 20 حتى ل 25 دقيقة. وشوفوا القوام كيفاش يجي من الداخل. مع السلامة وإلى فيديو جديد.